مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم بالفيديو اليوم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تحضروا الفيديو اليوم. الفيديو اليوم هو ثورة، انواع، types. خلينا نروح نحضر الفيديو. شوف العشقة عم كيف نفوت. صوروني صوروني هلا هلا صوروني، انا هون، يلا صوروني. الشعب يريد اسقاط النظام، الشعب يريد اسقاط النظام، الشعب يريد اسقاط النظام، الشعب. يا عمي وينكم؟ انا لي نص ساعة هون، وينكم؟ إيه لا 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 خلص انا جاي، انا جاي، يلا يلا انا جاي، استنوني. كنت بدي انزل بس ماما ما خلتني. هيك خايف علي. كنت بدي انزل. انا انزل على الثورة؟ انا؟ عشو؟ عشو بدي انزل على الثورة؟ طق حنك اصلا، شو بيقرف. ورجعتوا لي. اللي عليكم بس تحطوا subscribe مثل هيدا اللي محطوط هون الاحمر، تضووا الجرس، تحطوا like، واكتبوا comment يلي بدكم اياه. بدي بقى ربح gifts وبدي ربح اشياء كتير حلوة اكيد رح تحبوها، يعني من صغير للكبيرة. يعني مثلا اول شيء بدي يمكن ربح iPad، موبايل هواوي Y9، وبدي ربح كمان اشياء كتير، ويمكن PlayStation 4. مشان تربحوا هال gifts، مش هلا بعدين. اللي عليكم بس تحطوا subscribe، اللي مثل الاحمر اللي تحت الشاشه، تضووا الجرس، تحطوا like، واكتبوا comment يلي بدكم اياه. واهم شيء بس تحطوا ايميلكم الشخصي كرمال اعرف امتى كيف وصل لي هدايا. وبس، بحبكم قد الدنيا، وبشوفكم وين وامتى بالفيديو الجاي.